السلام عليكم، شلونكم يابا؟ اليوم جبت لكم عرض يجنن، دار طابق ونص بيش؟ ب 75 مليون بس، مساحته 110 متر، الواجهة 5 والعمق 22 متر، بناء حديث full مواصفات. الموقع حي الشيماء قرب دائرة الكهرباء. خلينا نشوفكم تفاصيل الدار. بسم الله، صلى على الحبيب محمد. هذا عندنا هنا جراج، هنا صاير WC ومغسلة، هنا المطبخ، هنا غرفة الضيوف. بسم الله ما شاء الله، صلوا على الحبيب محمد. هذا عندنا المطبخ، وهذا عندنا ممر يفوت مباشرة للهول. الدار طابق ونص، فوقك غرفة وصحيات. هذا عندنا الاستقبال، بسم الله ما شاء الله. مثل ما قلت لكم، الدار طابق ونص، فوق غرفة ومجمع صحيات كامل. هذا عندنا الهول، بسم الله. عندنا هنا المنور صاير على طول البيت.